Mes frères, mes sœurs, j'espère que vous allez bien. فوالا ليكيب اليوم رايحين نحكيو تسمى على نقطة قبل ما نبداو في الفيديو تاعنا، واللي هي انه الناس قاعدين يسقسيو على واحنا ما نقدروش نديرو تسمى دي فوطو كيما اللي يديرهم لي بروفيسيونيل لابا ولا في اي بلاصة، المهم ماشي في الجزائر. انا حبيت نثير نقطة معينة هكذا، واللي هي اليوتيوب يا جماعة. او دائما نعاود نهضر فيها، مي شغل ما لقيتش اذان صاغية، واصلا ما عنديش لي زابوني بزاف هذوك اللي يخليو تما الرسالة تنتشر. المهم خاوتي، بالنسبة للطرح هذا حنايا عندنا مشكل، انه كي ندخلوا اليوتيوب ولا اي منصة تواصل اجتماعي حنا ما نلقاوش كيفاش بار اكزومبل نصمموا اشهار، كيفاش نصوروا ان شورت فيلم، كيفاش نديروا حاجه هكذا، كيفاش نديروا حاجه هكذا. حنا ما عندناش هذو خاوتي، حنا عندنا غير هذوك ساعه عملته مقلب في زوجتي، عملته مقلب في ابنه خالتي، فهمتوني كيفاه. تسمى هذوما المشاكل حنا اللي خلاونا حنا ما عندناش قيمه المعلومه هذيك اللي تخلينا حنا نبدعوا في اي مجال، سواء في لا فوتوغرافي ولا في اي مجال اخر، فهمتوني كيفاه. المهم انا حبيت تما نعطيكم المعلومه هذه، نخليكم نتوما شغل دوروها في راسكم باش تبان لكم كيفاه. المهم خاوتي، احنا لا فيديو تاع اليوم هذا شغل راح نجاوب على السؤال هذا ماشي بطريقه الاولى، بالطريقه تسمى العلميه الطبيعيه. دونك خاوتي، السؤال هذا الجواب تاعو هو انك كي تكون فوتوغراف ما تقدرش تروح دير لي فوتو كيما اللي راك تشوف فيهم في الانستغرام بدون ما يكونوا عندك البرامج هذو اللي راح نعطيهم لك انا. وكل برنامج راح يكون متخصص في مجال معين، داكور. وكان نزيد نثير لكم نقطه واحده اخرى خاوتي، بما انك انت فوتوغراف لازم تكون متحكم في لا فيديو تاعك ومتحكم في لا فوتو، هذو الزوج لازم تكون انت متحكم فيهم، باسكو اذا ما كنتش تقدر تتحكم في لا فوتو ولا في لا فيديو انت راك ماكش فوتوغراف، انت راك حاجه واحده اخرى، داكور. تسمى غير روح شوف دومين واحد اخر. المهم اول برنامج راح نعطيه لكم، هذا البرنامج متخصص في لا فوتو. دونك البرنامج هذا هو هذا ادوبي لايتروم. الادوبي لايتروم خاوتي هو برنامج شغل تعدل به الصوره تاعك. باغ اكزومبل انت خرجت درت صوره برا وما خرجتلكش كيما اللي راك تشوفهم في الانستغرام، هذوك ما راهمش كيما نقولوا حنا يجيبوا فوتو يحطها ديريكت في الانستغرام، هذوك لي فوتو يجيبوهم شغل يفوتوهم ساعه تراتمون في الادوبي لايتروم هذا، يعدلوا لهم تما الالوان تاعهم، يعدلوا لهم تما الصوره، يريقلوهم الاضاءه، فهمتوني كيفاه. تسمى شغل هذا البرنامج هذا هو اللي يعدل لك لا فوتو تاعك. باغ اكزومبل الخضر تحب ترجعو نتايا بني، ولا ما باليش انا، ولا الصفر تحب ترجعو برتقالي، فهمتوني كيفاه. تسمى البرنامج هذا يخليك خاصيه انك تتلاعب بالالوان كيما انت راك حابهم، فهمتوني كيفاه. تسمى لازم لك اول حاجه اذا كنت تحوس على الفوتو برك، لا فوتو برك لازم لك الادوبي لايتروم هو اللي يخليك تعدل لا فوتو تاعك كيما راك حابها. وكون نلقى باغ اكزومبل عندي دي فوتو قدام خدمتهم، والله راني نعرف لكم لا فوتو الاصليه ولا فوتو اللي معدل الالوان تاعها، فهمتوني كيفاه. ثاني برنامج خاوتي اللي راح نعطيه لكم هو الادوبي فوتوشوب. الادوبي فوتوشوب باش نحيو تسمى هذاك اللبس هذاك اللي باقي الناس تسائل عليه. الادوبي فوتوشوب خاوتي متخصص في خدمه معينه. الادوبي فوتوشوب ما تخدمش به حتى لا فوتو تاعك تعدل لها الالوان وتعدل لها الصوره، فهمتوني كيفاه. الادوبي فوتوشوب تخدم به حاجه برك، هي انك الشيء اللي ما تقدرش تخدمه بالادوبي لايتروم يخدمه لك الادوبي فوتوشوب. باغ اكزومبل انت ما عندكش حاجه في لا فوتو تاعك، نفترضوا انك حبيت تصور راجل هاز مسدس، متفاهمين؟ المسدس هذا خاوتي شغل تمام دايرو كيما هكذا، باغ اكزومبل المسدس راك حاكمه. المشكل انت ما عندكش النار هذاك، انت حاب دير له شغل المسدس هذاك طلق النار، فهمتوني كيفاه. باغ اكزومبل تهز له تيليشارجي له حاجه هكا من النار، تحطها له لهنا شغل تلصق فوطو في تلصق التاثير هذاك في لا فوطو هذيك، فهمتوني كيفاه. دونك لهنا تخرج لك حاجه ما تقدرش تديرها بالادوبي لايتروم. وهذا هو الادوبي فوتوشوب. واش يخدم لك اي حاجه ما كانش في لا فوتو تاعك، كتيبه، اي حاجه تخطر على بالك يقدر يدير هكا الادوبي فوتوشوب. تسمى الادوبي فوتوشوب هذا حاجه راهو واسع وشاسع بزاف، وننصحكم به الناس اللي حابين تما يخدموا في الدومين هذا، ننصح بالادوبي فوتوشوب، ماشي اللي تعديل الالوان الصورات، ادوبي فوتوشوب وقلنا الحاجه واحده، داكور. هادو خاوتي لي دو بروغرام هادو اللي عطيتهمكم.
متخصصين غير في الصورة، ما يخدموش حاجة واحدة أخرى. دونك البروغرام اللي راح نعطيه لكم هو متخصص في لا فيديو. هما دو بروغرام، كاين ادوبي بريمير برو وكاين ادوبي افتر افكت، وكل واحد متخصص في حاجة معينة. متفاهمين هنا؟ الادوبي بريمير برو خوتي واش دير به؟ تقص به، تعدل الاضاءة، تعدل الالوان، مع باليش انا دير باغ اكزومبل جرين سكرين من اللورا، تبدل الخلفيه. تسمى هذا واش يدير لك الادوبي بريمير برو، ما يدير لكش حاجه واحده اخرى. متفاهمين؟ تسمى الادوبي بريمير برو هذا يخدموا به كيما نقولوا حنا اي واحد محترف. والله فهمتوني كيفاه؟ تسمى اذا كنت حاب الاحتراف روح ديريكت الادوبي بريمير برو، ما تبقاش تحوس لي على كامتازيا ستوديو والله ما باليش انا اي حاجه واحده اخرى. الكامتازيا ستوديو كاين الناس يخدموا به، انا ما نقولكمش كامتازيا ستوديو مش مليح، والله كامتازيا ستوديو مليح فيه المورا مليحه، ولكن حاجه بروفيسيونال ادوبي بريمير برو. هذه نصيحه مني لكم نتوما. بالنسبه للبروغرام واحد اخر هو الافتر افكتس. كما كنا نحكيو الافتر افكتس براس كيما الفوتوشوب، وش هو هذا متخصص في لا فيديو. لهنا كيما قلت لكم تحب دير تاثير تاع نار، تحب دير مع باليش انا دخان طالع، اي حاجه تسمى ما تقدرش تديرها بالادوبي بريمير برو يخدمها لك الادوبي افتر افكتس. وجينيرالمون يخدموا به الحوايج غير الاشياء الخياليه اللي ما تقدرش تديرها في لا فوتو. فهمتوني كيفاه؟ تسمى الافتر افكتس يخدموا به باغ اكزومبل انترو، يخدموا به حاجه هكذا. فهمتوني كيفاه؟ المهم الادوبي افتر افكتس حاجه ثانيه شاسعه وواسعه، ويسهل منكم انكم تتعلموه وتيليشارجيوه وتخدموا به. المهم خوتي وصلنا لخلاصة القول لهنا، واللي هي تسمى انت اذا كنت حاب تخدم لا فوتو باغ اكزومبل ولا فيديو بحاجه سامبل، اخدم ادوبي بريمير برو وادوبي لايتروم. اذا كنت تتحوس على حاجه تخدم لك حاجه خياليه انترو مع باليش انا، تخدم بالافتر افكت وتخدم بالفوتوشوب. دونك انا حبيت نقول لكم حاجه باللي زوج حوايج هذو عطيتهم لكم هو الاساسيات تاع ادوبي بريمير برو ادوبي افتر افكتس، هذو ما تقدرش تتخلى عليهم ابدا. متفاهمين؟ دونك هذو لازمكم تخدموا عليهم. انا نوصي خاوتي باش تعلموهم وتخدموا بهم. انا كون نقعد ندير لكم سلسله في الادوبي بريمير برو وفي اللايتروم. المهم خاوتي كيما كنت نقول لكم اذا كنت ما تقدرش تتحكم في لا فوتو ولا في لا فيديو، انت ماكش مصور فوتوغرافي، دونك روح شوف دومين واحد اخر. خاوتي ما تضرحوش، استغلوا الوقت تاعكم اللي راكم قاعدين فيه، اخدموا توجور، حاولوا تتعلموا حاجه جديده. وهذه هي الوصيه تاعي لكم. نسيت ما قلت لكمش حاجه خاوتي، باسكو على بالي بلي راح نلقى الاسئله هذه في لي كومونتير واوفيسيال راح نلقاها. المهم باش ما تعبوش رواحكم خاوتي وما تطرحوش السؤال هذا خاوتي. السؤال اللي راح نطرحوه نتوما عليا هو انه كيفاش نتيليشارجي لي بروغرام هذو، والله منين راح نتيليشارجيهم. خاوتي انا نعطيكم اللينك تاع المؤسسه الحقيقيه، تسمى اللي كي تيليشارجيه تدفع عليه صور. متفاهمين لهنا؟ بالنسبه للطرق المجانيه خاوتي انا كون نعطيها لكم لهنا ونحطها لكم في الديسكريبسيون. يتسينيالا لي الفيديو هذا وطير لي لاشين. ديجا حنا في 500 ولا 600 والله، وما جينا نوصلوا حنا 650 تما حتى كبرنا. وفي الاخر كشغل اللي يجيو سينياليو لي الفيديو. انا باغ اكزومبل كون تلاقاك فاس فاس والله تقول لي عطاني اللينك منين نقدروا نتيليشارجيهم مجانا، نعطيك اللينك. لكن ما نقدرش تسمى نحطوا لك هنا باسكو راه نتعرض للسينيال هذا ما كان خاوتي. دونك نتمنى انكم تكونوا قاعدين تستفادوا معايا، وانا باذن الله ما ندخلكم باي حاجه تسمى نقدر نتعلمها. والله حبيت نقول لكم ثاني بلي راني بريباري في شورت فيلم راح نشارك به في مسابقه البي اف اف، هذه البريك اوت فيلم فيستيفال اللي هي راح تقام في الولايات المتحده الامريكيه. المهم انا نخليكم اللينك تاع المسابقه هذه اللي يحب يشارك فيها. والله نتمنى انكم تدعموني بيان سور. انا دائما ما نشتيش شغل نقول لكم ادعموني باسكو اي واحد يكون انتريسي والله يدعمك ديريكت. دونك انت اذا شتني قاعد نعطيك في معلومه جديده وقاعد نعاون فيك وقاعد نعطيك ادعمني، هذا ما كان ماشي تسمى حاجه صعيبه والله تخليك نتايا ما تدعمش واحد ولد بلادك. المهم ما نزيدش نحكي في الموضوع هذا. موضوع واحد اخر لازمنا نحكيو فيه هي انك استغل الوقت تاعك دائما كشغل مد روحك لا بيريود هذيك تاع الراحه، ولكن الراحه تاعك ما تخليهاش طول بزاف باسكو كي تولي تريح بزاف تولي ما تخدمش تولي ما تمدش. دونك نتمنى من خاوتي انهم دائما يخدموا، واللي عنده اي حاجه يقدر يديرها والله
يقدر يمدها لخاوته ولا ما يحتكرش المعلومه ولا يدخل لليوتيوب يبارطاجي لي فيديو تاعو اي حاجه يتعلمها يبارطاجيها في اي دومين. خوتي ما بقى لي غير نقولكم وصلنا لافان تاع لا فيديو هذه. تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.